جبت لكم واحد الوصفة مجربه وطبيعيه، القولون العصبي ديال المعدة اللي كضرو المعدة واللي كتمشي ليها خوتي الشهيه، ما تيقدرش ياكل، غير كيتوجع وسخفان ودايخ ما عنده خاطر. راه المعدة هذيك القولون العصبي ديال المعدة هذاك. قلت لكم وصفه طبيعية، قلت لكم المخينزه، هذه مخينزه مخيرة غتجيبوها غتغسلوها. وجبت لكم الورق ديال الزيتون حتى هو غتجيبوه تنقيوه مزيان اخوتي وتغسلوه، غتشدوه غتقطعوه كيما هكا مخينزه، حيدو غير دوك الوريقات، ما ديروش الزريعه، هذه الزريعه ما ديروهاش، غير الورق. ها انت غير الوريقات بحال هكا كتقطعوهم.